طفل تولد بوجه عجوز. الاب فاش شافو تصدم وما بغاش يكون ولدو هكذا. هزو وبقى كيجري بيه وسط الشارع حتى وصل لهاد الواد باش يلوحو، ولكن بقى مراقبو هاد البوليسي من البعيد. فاش شافو قرر يتخلى على الفكرة وما يلوحوش. مشاو حطو قدام دار المسنين وحط معاه شوية الفلوس ومن بعد هرب. وهنا فاش كانوا نازلين هذا راجل مرتو ما شافوش وعفطوا عليه. الطفل بقى كيبكي. السيدة خافت بزاف وهي كتشوف فيه، حيت الطفل فعلا شكله غريب وداير بحال الشياطين اللي في الافلام. عنده الشعر بيض والتجاعيد في وجهه. كيفاش هذا طفل صغير؟ راجلها قال ليها غنتصلوا بالبوليس باش يشوفوا شي حل معاه، ولكن كوين بقى فيها بزاف. هزاتو وداتو معاها الدار وقررت تربيه. جابت ليه الطبيب يشوفو واش بخير في صحته، ولكن فاش فحصو لقى صحته ضعيفه، حيت كاع الاعضاء اللي فيه كبده وقلب كبيره في السن وما بقاتش قادره تخدم، وحتى عينيه ما كيشوفش بها مزيان، والجلد ديالو كله قاصح وناشف، اذا مستحيل يعيش بزاف. وقال لها غير وجدي النفسيه ديالك نموتو في اي لحظه. ولكن كوين ما تيقاتش داكشي اللي قال ليها، وقالت ليه انا حاسه باللي غتوقع معجزه وغادي يعيش. وسماتو بانجون. بدات كتعرف الجيران عليه، بقاو كيشوفوا فيه وما خافوش منه. وهذه قالت ليها كيشبه الراجل الله يرحمه اللي مات. كوين اهتمت بيه حتى وقعت المعجزه وكبر، ولات عنده 7 سنين. بانجون ما كانش كيتمشى وكان عنده غير كرسي باش كيمشي بسبب صحته اللي ضعيفه. هو بصح الشكل ديالو كبير، ولكن عقله وقلبه ديال طفل، وكان ديما كيبغي يتفرج في الاطفال وهما كيلعبوا برا. واخيرا هنا قدر يوقف ويمشي، والكاهن اللي كان حداه شجعوه. هاد المعجزه الثانيه صدمات الام، ودازت ايام وبانجون كيحقق المعجزات وكيفاجئنا. هو كان مختلف تماما، حيت كل ما كيعيش كيصغر في السن عكسنا حنا الناس العاديين. تحول من الكرسي لعكاز حتى ولا كيمشي بوحدو. المسنين ما كانوش متيقين هادشي اللي شافوه. وهنا حفيدة هاد السيدة جات عندهم. الجمال ديالها سيطر على التفكير بانجون. هي سميتها فايزي، ما كانتش كارها شكلو نهائيا، وكانوا كل نهار كيلعبوا مع بعضياتهم. ولكن بانجون الداخل ديالو كان عارف وحاس باللي مستحيل يكون معاها. وداز سنين والجسم ديالو تطور وبدا كيحس باللي ولا قوي مع الوقت. وهنا تلاقى مع هاد السيد، هدر معاه وتعرف عليه. بقاو كيهضروا وما عرفش بلي هذا اللي قدامه هو باه الحقيقي. من بعد مشى للقريه وهو عنده 17 عام باش يخدم مع قبطان في السفينه. وهنا فايزي وصلاتو وقالت لي عندك تنساني، وبقات تصيفط ليا الرسائل. خدم معاهم في السفينه وكان كيسافر بزاف، وفاش كيوصل لكل بلاصه كيصيفط ليها التصاور والرسائل معاهم. دايزي دخلات مع فريق الرقص في نيويورك. دازت 10 سنين وبانجو رجع للقريه وعنده 27 سنه. وهنا ولا شكله ديال واحد عنده 40 سنه. ودايزي رجعت للقريه في نفس الوقت، والتغيير اللي طرا لبانجون كان باين وواضح. ودايزي ما عرفاتوش حتى هدر وعرفاتو من هدرتو. مشات كنجري عنده فرحانه، بقات كتعنق فيه. بانجون كان كيفكر باش يطلبها للزواج. هنا سافر عندها نيويورك فين كترقص، ولكن تصدم حيت شافها مع هذا الراجل. بانجون مشى بلا ما يهدر، رجع للقريه وجلس مع عمو وعاش حياه عاديه. وهنا جا عنده داك السيد اللي كان تلاقى معاه واعترف ليه باللي هو باه الحقيقي، وبقى كيطلب فيه يسامحو. سمع هدرته ومشى بلا ما يهدر معاه، ولكن مع ذلك وصل باه في اخر رحله ليه قبل ما يموت. انا جاتو رساله فيها بلي دايزي دارت كسيده ورجليها تهرسو بزوج. بانجون بقات فيه ومشى نيويورك يشوفها. لقاها بوحدها وحبيبها ما كاينش معاها، وهي ما بغاتش بانجون يشوف شكلها وهي هكذا وبوحدها ما معاها حتى واحد. جرات عليه ولكن هو ما غادرش نيويورك وبقى مراقبها. ومن بعد رجع للقريه ديالو. داز ديك الساعه 20 سنه، واخيرا ولاو مع بعضياتهم، ولاو كيدوزو وقيتات زوينين وكانوا سعداء. ولكن بانجون عرف راسو كيصغر وما غيقدرش يعيش معاها اكثر. داكشي علاش كان كيستمتع بكل دقيقه معاها. ما داز بزاف الوقت وحملات منه. فاش عرف تقلق بزاف، حيت عارف بلي الجسم ديالو ما غيخليهش يعيش كأب مسؤول، وما باغيش يشوف ولدو
كي كبر وهو كيصغر. دازو 9 شهور وتزادت عنده بنت، وبانجون كيشوفها كتكبر قدام عينيه. خلى ليهم شي فلوس كان مخبيها ومشى، حيت باغيها تشوف راجل طبيعي باش يقدروا يعيشوا طبيعيين. وكان ديما كيصيفط لها الرسائل وكيتاسف ليها حيت ما قدرش يكون معاها حتى تكبر بنته. بقى كيدور من البلاصه لبلاصه وداز سنين ورجع يشوف بنته، ومن بعد مشى. هنا جا التليفون من دار الاطفال، مشات ولقات بانجون ولا صغير عنده 10 سنين. لقاتو جاه مرض زهايمر ونسى كل شيء، ومن تماك ولات مهتمه بيه ورادة معاه البال. والوقت كيدوز وبانجون كيصغر حتى ولا طفل رضيع ناعس في حضن مرتو العجوز. وهنا سد عينيه للأبد. وهنا ملخص هاد الفيلم سالا، وكنتمنى يعجبكم. ولا عجبكم ما تنساوش تقولوا لي رأيكم في هاد القصة، وكنشكركم على التفاعل والتعاليق الزوينة اللي كيوصلوني. هادشي اللي كيشجعني وخليني نقدم لكم المزيد. كان معكم مول القصص، تبقوا على خير.